بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. خوتي وخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتلاقاو اليوم إن شاء الله في التروازيام بارتي تاع لي بروفيزيون اللي كنا شفنا في لي دو بريمي بارتي. كنا شفنا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون، واليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لي بروفيزيون بور ريسكي شارج اللي جاو في الاس سي اف لو سيستيم كونطا فينونسي، وتكلمت عليهم الماده 125 جورنال اوفيسيال نيميرو 19 دي 25 3 2009، وتكلمت عليهم لياس 37 واللي تقول هاد الماده 125 اللي فيها 4 الفقرات اللي تقول هاد لا بروفيزيون لا رياليزاسيون تاعها ولا لا فالور تاعها تكون غير مؤكده. وثاني باش نقوموا باش نديروا لا كونستاتاسيون كونطاب تاعها، خص يكون عندنا التزام قانوني اوبليغاسيون جيريديك ولا التزام ضمني. وثاني يكون عندنا من المحتمل خروج تاع الموارد امرا ضروريا باش نكوفريو هذا الالتزام. وثاني خصنا يكون عندنا ثاني نكونوا موثوقين بالتقدير تاع هذا الالتزام، يكون عندنا تقدير تاع هذا الالتزام، تقدير موثوق منه، نكونوا موثقين منه. وبلا ما نطول عليكم نفوتوا للدرس تاعنا، ودوك ان شاء الله نقرا لكم لا ديفينيسيون وما نجيب لكم ثاني دي زيكزومبل ان شاء الله، ونفوتوا للدرس تاعنا على بركه الله. خوتي هذا هو لو كور تاعنا ان شاء الله. اليوم غادي نقرا لكم ان شاء الله هاد لا ديفينيسيون، وفي نفس الوقت دوك نشرحها لكم، وميم طوني داير لكم لارتيكل 125 جورنال اوفيسيال نيميرو 19 تاع الاس سي اف لو سيستيم كونطا فينونسي تاع لا دات تاعه لو 25 3 2009، واللياس 37 اللي تقدروا تطلعوه من الانترنت، متوفرين بالعربيه والفرنسيه تقدروا تطلعوا عليهم. هادو اللي يتكلموا على لي بروفيزيون بور ريسكي شارج. عندنا هاد لا ديفينيسيون ان شاء الله غادي نقراها لكم. Les provisions correspondent à des risques probables mais non certains, ou à des charges prévisibles mais dont le montant et l'échéance ne sont pas connus à l'avance qu'une entreprise doit supporter. هاد لا بروفيزيون نديروها باش نتحملوا واحد باش المؤسسات تتحمل باش تكوفري واحد لو ريسك ولا واحد المخاطر تكون محتمله بصح ماشي مؤكده، ولا واحد النفقات ولا تكاليف اللي تكون المده تاعهم، المده تاع لا رياليزاسيون تاعها ولا المده تاع باش يوقعوا فيها، ولا المبلغ تاعهم يكون غير معروف. حنا نقيموهم برك ونكونستاتيو هاد لا بروفيزيون تاعنا سوا بور لو ريسك سوا بور لي شارج. عندنا الا كانوا سوا سوبيريور ا ان نون اي سون دي بروفيزيون باسيف نو كورونت، الا كانوا اكثر من سنه سون دي بروفيزيون باسيف نو كورونت غير جاريه، واللي كونستاتيوهم في لا ريبريك 15 ولا في لو كونت 15. وإلا كانوا سوا انفيريور ا ان نون اي سون دي بروفيزيون باسيف كورونت، ونكونستاتيوهم في لا ريبريك 48 بالضبط في لو كونت 481. الا كانوا قل من عام ويكونوا بروفيزيون باسيف كورونت جاريه. هاد لي بروفيزيون عندنا سي بروفيزيون كونسيرن بروفيزيون بور ريسك. لي بروفيزيون بور ريسك واش هما؟ عندنا بروفيزيون بور ليتيج افيك لي تيير كليون فورنيسور بيرسونيل. هنا كونستاتيو لي بروفيزيون اللي تكون عندنا خلاف مع احد العملاء ولا عامل في مؤسسه، يكون رفع علينا دعوى قضائيه في المحكمه. هنا نكونوا متوقعين ولا عندنا احتمال باللي راه غادي يربحنا في هذه القضيه، وغادي نخلصوا له، غادي نعوضوا ونخلصوا له التعويض. نكونستاتيو هاد لا بروفيزيون سوا يكون عامل يكون رفع قضيه تاع دوماجي انتيري، ولا كليون ولا فورنيسور. ماشي لا ديبريسياسيون تاع لي كليون اللي شفناها في الاول، لا هذيك لا ديبريسياسيون تاع لي كليون وحدها، وهذه نروحها في حياه يكون عندي خلاف انا مع زبون، نكون بعت له سلعه وخلص لي وكاع، بصح هذيك السلعه لقى فيها خلل ولا ودوموندا تعويض ورفع لي دعوى قضائيه، ولا فورنيسور كنت طحت معاه في ليتيج ولا ورفع لي دعوى قضائيه باش غادي يرفع لي هي سرار مون يطيحوا. بصح يكونوا في الحياه تاعنا العاديه يكونوا نتوقعوهم، ولا يكون خدام في مؤسسه وحبسته انا من الخدمه ورفع لي دعوى قضائيه باش يدوموندي لي دوماجي انتيري تاعه. هنا نكونستاتي المحامي خبرني، يكون عندي الملف هنا في العداله، المحامي ولا يخبرني يقول لي ودي يمكن يغلبنا، شحال يقدر لنا هذاك التعويض اللي تقدر تفصلها المحكمه. ونكونستاتيو لا بروفيزيون تاعنا. عندنا بروفيزيون بور غارونتي دوني او كليون.
كما تعرفوا كاين مؤسسات تبيع منتوجات بصح تمد دي غارونتي لي كليون تاعها، كيما صحاب الكتروميناجي يمدوا لك غارونتي تاع 2 ans ولا. نكونستاتيو اون بروفيزيون على هذيك لا غارونتي اللي مديناها لي كليون تاعنا، نكونستاتيو عليهم اون بروفيزيون على حساب لا ديري تاع تبقى هذيك لا بروفيزيون على حساب لا ديري تاع لا غارونتي تاعها. عندنا بروفيزيون بور امون دي بيناليتي، هنا في حاله جاوني كونترول من الفيسك ولا من لاكناس ولا كازور من الضمان الاجتماعي ولا من الانسبكسيون دو ترافاي مفتشية العمل، ولقاوني مخالف القانون في حاجه ولا، ونكون في هذاك الكونترول يكون عندي احتمال بلي غادي يديروا لي لاموند، غادي يديروا لي نخلص غرامه، نكونستاتي هذيك لا بروفيزيون بلا ما خرج لي بي في وخلص هذيك الغرامه تاعي ولا هذيك لاموند تاعي. عندنا بروفيزيون بور بير دو شونج، هذيك بروفيزيون بور بير دو شونج في حاله يكون عندي زبائن في الخارج نتعامل معاهم بالخارج ونكون نسالها انا، يكون عندي دي كريونس نسالهم له، بصح يكون عندي احتمال باللي هذاك لو طو دو شونج غادي يطيح. باغ اكزومبل نكون نسالها انا 4 مليون كندير لو طو تاعي الكونتر بارتي تاعي ونخرج لو كو دو شونج تاعي. باغ اكزومبل يكون عندي عندي 4 مليون وهو راه عاد ما خلصنيش، بصح يكون عندي احتمال باللي هذا لو كو دو شونج غادي يطيح من العام الجاي ولا من اللي يخلصني. هنا كونستاتي بروفيزيون على هذيك لا ديمينيسيون ولا على هذيك لا بير دو شونج اللي غادي تطيح لي في هذاك لو شونج. عندي اوت بروفيزيون بور ريسك، ثاني هادو دي زوت بروفيزيون بور ريسك. عندي بروفيزيون بور شارج، وهادو تقريبا عندنا بروفيزيون بور بونسيون اي اوبليغاسيون سيميلار اللي هنا نكونستاتيو فيها لي دي ار، بروفيزيون بور لانديميتي دو ديبار او روتريت و لي سي بي لانديميتي دو كونجي بي تاع كونجي ولا لي سي بي. عندنا بروفيزيون بور لي زامبو، هنا ندير احتياطات الضرائب، يكون عندي احتمال بلي غادي يخرجوا لي واحد الضرائب يكونوا زياده نخلصهم ولا نكونستاتي عليهم بروفيزيون. عندي بروفيزيون بور رونوفلومون دي زيموبيليزاسيون كونسيسيون كونسيرنون لي كونسيسيون، هادو صحاب عقد الامتياز، يكون عندي عقد امتياز مع يكون عندي عقد، وفي هذاك العقد يشرط عليا باش نجدد له هذوك الاستثمارات اللي نكون انا كاريهم عليه ولا مستغلهم في هذاك العقد. هنا كونستاتي بروفيزيون. عندي بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، باغ اكزومبل يكون عندي دي طرافو، اني باغ اكزومبل ندور انا في المعمل صبت حيط ولا صبت ورشه راشيه وخصني نخدمها ولا ورشه خصني نخدمهم، ندير اي بروفيزيون ونريبارتيها على بليزيور اكزرسيس باش لا شارج ما يحملهاش اي اكزرسيس واحد، وراني ندير لا بروفيزيون تاعي وراني نخدم فيها تنكمل ونبلع لا بروفيزيون تاعي. وعندي اوتر بروفيزيون بور شارج، وان شاء الله دوك نشوفوا الاغلبيه تاعهم دوك نشوفوا لي كا فيهم. وعندي لو بروميي اكزومبل هنايا، عندي هاد لو بروميي اكزومبل قالك او 31/12 ان، شوفوا هاد ليكزومبل نطلع لكم. Bon, au 31/12, à la suite du litige avec un ancien salarié licencié et après consultation de son avocat, l'entreprise amène, estimé à 80 000 dinars le montant des dommages et intérêts pour licenciement abusif à verser et donc avoir une provision pour risque et l'enregistrement comptable et comme suite. Bon, هنايا قال لك هنايا au 31/12 عندي خلاف مع أحد العمال اللي كنت حبسته من الخدمة ليسونسي، ولافوكا تاعي توقع باش نخلص واحد 80,000 دينار جزائري ولا 80,000 دينار تاع دوماج انتيري لهذا الخدام. هنا غادي نكونستاتي بروفيزيون غادي نفوت، غادي نديبيتي 683 دوطاسيون بروفيزيون بور ريسك ونكريديتي لو 151 بروفيزيون بور ريسك 80,000 دينار. هنا لا كونستاتاسيون تاع لا بروفيزيون. والملف راه عاد في العداله، والعداله عاد ما فصلتش في القضيه. نكونستاتي انا لا بروفيزيون تاعي كي على بالي بلي العاد الملف راه في القضيه، هاد القضيه راهي في المحكمه وراهي تتمشى، والمحامي خبرني بهذا واني مكلف محامي، والمحامي توقع ولا دار لي احتمال باش نخلص لها 80,000 دينار تاع هاد دوماج انتيري. كونستاتيت لا بروفيزيون تاعي ب 683 وكريديتيت لو 151 80,000 دينار. هذه لا كونستاتاسيون تاع لا بروفيزيون. قال لك لو 2 جوان 1+1 عام اللي موراه لو 2 جوان في ال 1+1 par décision de justice le salarié obtient un indemnité de 100,000 dinars, l'entreprise paye l'indemnité le jour même par chèque bancaire. قال لك لو 2 جوان
ان بليس في الان بليس ان المحكمه صايا فصلت وخرجت جيجمون وخلصت 100,000 دينار جزائري. خلصت حكمت عليا باش نخلص له 100,000 دينار وخلصناه في نفس اليوم. عطيناه شيك بونكير. اش غادي ندير هنايا؟ غادي نفوت 638 اوتر شارج دو بيرسونيل ب 100,000 دينار نديبيتيها ونكريديتي لا بونك ب 512 ب 100,000 دينار. هنا الريغلومون تاع الدوماج انتيري تاع الجيجمون اللي خرجت ولا القرار تاع المحكمه اللي فصلت فيه وحكمت عليا باش نخلص له 100,000 دينار. نفوت 638 مع 512 ب 100,000 دينار. وعاوتاني نديبيتي le 151 la provision تاعي انيليها ب 783 خاطر كونستاتينا لا بروفيزيون او 31 12 ان والقضيه فصلوا فيها حتى لو موا جوان ان بليس ان. راه كان عندي انا لو 151 كان عندي كريديتير خاطر انا كونستاتيت 683 ديبيتيته وكريديتيت 151 ان كونت دو بيلون. هنا خصني نسولدي لو 151 خاطر 683 غادي تصولدا لي في لا فين داني مع لو كونت دو ريزولطا. يبقى لي 151 فيها ان سولد تاع 80,000 كريديتير دونك غادي نديبيتيه يتصولدا لي باش نسولديه ب 783 روبري سير بروفيزيون بور ريسك 80,000 دينار. هذه الانيلاسيون تاع لا بروفيزيون بور ريسك. هذه هي لا كونستاتاسيون تاعها في حاله ما كان عندي خلاف مع احد العمال ولا مع احد العملاء وتوقعنا باش نخلصوا لهم من دوماجي انتيري وقيمنا هذاك المبلغ اللي توقعنا باش نخلصوه وفوتناه. وإلا بقات العادة عادة القضية في العدالة خاطر دي فوا القضية تطول ضرب عامين 3 سنين تطول عاوتاني في لافين داني نزيد نقيم هذيك لا بروفيزيون سواء نزيد سواء نقص سواء نزيد سواء نقص نعاود نقيمها سواء نزيد سواء نقص. إلا زدت نزيد تاني ب 683 ومع 151 ونزيد هذيك لا ديفيرونس ولا نقص ب 783 151 كيما شفنا لي كال ولا في لا ديبريسياسيون نفس الشيء. وإلا كانت في حالة فصلت وما حكمت عليه والو نانيلي غير لا بروفيزيون تاعي وما نخلصها والو. هذه هي لا كونستاتاسيون تاعها. بون غادي نفوتو للدوزيام اكزومبل. خوتي عندنا هنا ليكزومبل الدوزيام اكزومبل اللي غادي نشوفوه. قال لك ان انتربريز استيمي ا 2% دو سون شيف دافير لا شارج كان ريسك دو سيبورتي او كور دو ليكزارسيس 1 بلس 1 et du fait de sa garantie contractuelle d'une durée de 1 an, pièces et main d'œuvre offre à ses clients pour son activité commerciale. Le chiffre d'affaires de l'exercice 1 s'élève à 8 millions de dinars. Au cours de l'exercice 1 plus 1, les charges réelles de réparation des marchandises vendues et garanties s'élèvent à 20,000 dinars. Comptabiliser les écritures nécessaires. Bon, قال لك هاد المؤسسات تمدي غارونتي لي كليون تاعها ردت 2% دو شيف دافير تاعها كوم بروفيزيون لهاد لا غارونتي باش تكوفري هاد لا غارونتي. دارت ان شيف دافير تاع 8 مليون دو دينار في ان وفي ان بليس ان خلصت مان دافو تاع الغارونتي ولي فري تاع هاد لا غارونتي 20,000 دينار تاع لا اللي خلصتها تاع بيس دو روشونج ومان داف مقامت لها ب 20,000 دينار في الان بليس ان. واش غادي نديرو؟ حنا غادي نكالكيلو لا بروفيزيون واللي ندو الشيف دافير تاعنا ميتيبلي بار 2% اللي يعطينا 160,000 دينار. هاهي لهنايا كالكيل دو لا بروفيزيون ندو 8 مليون تاع شيف دافير multiplié par 2% تعطينا 160,000 دينار. au 31/12/1 نكونستاتي لا بروفيزيون تاعي ب 681 دوطاسيون و امورتيسمون et بروفيزيون اكتيف نو كورونت ونكريديتي 158 اوتر بروفيزيون بور شارج باسيف نو كورونت ب 160,000 دينار. هذه كونستاتاسيون دو بروفيزيون غارونتي ان نون هنا ان نون ولا بروفيزيون غارونتي الى حال ان نون غارونتي. قال لك عاودك في او 31/12/1 بليس 1 قوموا هذيك لي فري اللي خلصوهم على هذيك الغارونتي اللي مدوها ريالمون خلصوا 20,000 دينار تاع بيس دو روشونج مان داف. نكونستاتيها في لا كلاس 6 كونت دو شارج 615 ولا اونتروتيان ريباراسيون ولا سا ديبون لا بيس كونسوماها ولا انا درت لكم كلاس 6 كونت دو شارج 20,000 دينار مع لا بنك 512 20,000 دينار. ونانيلي لا بروفيزيون تاعي اللي هي اوتر بروفيزيون بور شارج باسيف نو كورون ب 160 اللي كونستاتيتها انا في الان بليس في الان مع 781 ريبريسير اوتر بروفيزيون بور شارج باسيف نو كورون نانيليها انيلي لا بروفيزيون تاعي. هذه هي لا كونستاتاسيون تاعها. انيلاسيون تاع لا بروفيزيون. عندنا ليكزومبل نيميرو 3
Le 31 décembre, une société suite d'un contrôle fiscal pense être condamnée à une amende de 150 000 dinars. Le 5 mars, N plus 1, l'entreprise reçoit une notification de redressement des services fiscaux entraînant une pénalité de 165 000 dinars à payer au trésor public, comptabiliser les écritures nécessaires. Au 31 décembre, هاد المؤسسه فاتت في كونترول فيسكال وتوقعت باش يديروا لها ان امون تاع 150 ميل دينار، توقعوا داروا احتمال تاع 150 ميل دينار. قال لك لو 5 مارس 1 بليس 1 لونتربريز تحصلت على النوتيفيكاسيون تاع الرودريسمون واللي طلبوا منها باش تخلص، داروا لها بيناليتي تاع 165 ميل دينار. الرودريسمون تاع 165 ميل دينار اللي خصها تخلصها للتريزور بيبليك. Au 31 12 elle constaté 685 dotations ou amortissement et provisions actives courantes 150 000 dinars, mal 481 provisions passives courantes 150 000 dinars. هذه la constatation تاع la provision تاعي. في 5 mars 1 plus 1 نفوت 656 اموندي بيناليتي مع 512 ب 165 000 دينار بالرودريسمون اللي داروها لي ولا بالنوتيفيكاسيون اللي جاتني فيها 165 000 اللي خلصها تاع لاموند. نديبيتي 656 اموندي بيناليتي ونكريديتي 512 لا بنك 165 000 دينار ونسولدي لا بروفيزيون تاعي اللي راهي ب 481 مع 785 ديبيتي 481 بروفيزيون باسيف كورون ب 160 000 ونكريديتي 785 ريبريسير بروفيزيون باسيف كورون ب 160 000. هذه لانيلاسيون تاع لا بروفيزيون. عندي ليكزامبل 4 قال لك à partir de l'année 1 l'entreprise ML envisage de faire effectuer par un entrepreneur des travaux importants sur des bâtiments. Ces travaux évalués à 480 000 dinars devront être réalisés dans 3 ans, soit au cours de l'exercice 1 plus 3. En raison de leur importance, il est décidé par option de constituer une provision pour gros entretien et grande révision à la fin de 3 exercices à partir de 1. Le 20 septembre 1 plus 3, après réalisation des travaux, l'entrepreneur envoie la facture d'un montant de 500 000 dinars payé par virement bancaire, comptabiliser les écritures nécessaires. قال لك هذه المؤسسة قررت في الآن قررت باش دير واحد لي طرافو على واحد لي باتيمون تاعها باش تعاود ترممهم ولا تخدمهم ولا تريباريهم. جابت ان اونتربرونور قيم لها هاد لي طرافو ب 480 000 دينار ب 480 الف دينار جزائري ولا رياليزاسيون تاعها على 3 سنين وقررت باش تريبارتي هاد لا شارج على 3 زون، تريبارتيها على 3 زون، لا شارج على 3 زون. وقال لك لو 20 سبتمبر ابري 3 زون كمل هاد لونتربرونور الخدمه تاعه. ولو 20 سبتمبر 1 بليس 3 بعث لها لا فاكتور فيها 500 000 دينار وخلصتها بار فيرمون بونكير. واش غادي نديرو؟ غادي نديرو الاولى بلاصه اللي غادي نديرو عندنا الكالكيل la dotation aux provisions de chaque exercice واللي هي 480 000 divisé par 3 اللي طيح لنا 160 000 دينار هي اللي خرجوها. تما كل اكزرسيس يدي 160 000 دينار من هاد لا شارج اللي غادي ريبارتيوها على 3 زون على 3 سنين. و 31 12 ان كونستاتي لا بروميير dotation واللي هي ندير 683 مع 158 dotation aux provisions pour charge à répartir sur plusieurs exercices مع 158 autres provisions pour charge passive non courante ب 160 000 دينار. نفس الشيء نعاود نكرره في 1 بليس 1 ثاني 160 000 وعاودك في الان بليس 2 ثاني 160 000 نفس العمليه ندير 683 مع 158 في الان بليس 1 في الان بليس 2 توجور كونستاتي لا ميم اكريتير و لو ميم مونطون اللي قسمتها على 3 سنين خاطر كل عام يدي 160 000 من هاد لا شارج. كل عام هاد لا شارج ما غاديش تحملها اكزرسيس واحد بصح غادي تحملوها 3 اكزرسيس كل اكزرسيس يدي 160 000 التوتال تاعهم هي القيمه اللي قيمها لنا هاد لونتربرونور تاع 480 000 اللي قلنا غيقاموا لكم هاد لي طرافو ب 480 000. في الان بليس 3 كملوا الخدمه ولونتربرونور بعث لا فاكتور تاعه. اش غادي ندير؟ غادي نفوت 615 اونتروتيان ريباراسيون ب 500 000 تاع لا فاكتور اللي بعثها لي لونتربرونور والفيرمون بونكير ونكريديتي لا بنك 512 500 000 ونعاود نكريديتي 158 autre provision pour charge passif non courante 480 000 وندير لا ريبريز تاع 780 في الكونت 783 ريبريز autre provision pour charge passif non courante انيلي لا بروفيزيون تاعي لي 480 000 خاطر 158 كنت كريديتيه لو كونت 158 autre provision pour charge passif non courante في الان والان بليس 1 والان بليس 2 كنت كريديتيه 160 000
تما ولا لي فيه الطوطال 480000 هي المبلغ اللي قيمها ليه لونتربرونور، شحال يقاموا ليه الخدمه من تفاهمت معاه النهار الاول. دوك نانيليه نسولديه تما يتصولدا لي دوك 158 راه مسولدي لي ونكريديتيه ب 783 ونفوت لا شارج تاعي 615 اونتروتيان ريباراسيون 500000. وهنايا شاك اكزرسيس هاد لا شارج قسمتها على 3 اكزرسيس، وشاك اكزرسيس دايم بارتي من هاد لا شارج. وهادو هما لي بروفيزيون بور ريسكي شارج. في الحقيقه ما عطيناكمش كما قال لك الواحد، ما تعمقناكمش فيهم ان شاء الله بزاف. دوك نحاول ان شاء الله دوك ندير لكم ان فيديو سبيسيال فيه غير لي زيكزارسيس، وان شاء الله دوك نحاولوا نتعمقوا فيهم ونزيدوا نشوفوا لي زوطر كان ان شاء الله باذن الله. وفي الاخير واش نقول لكم اخوتي، ان اصبت فهذا توفيق من الله، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، أستغفر الله غفور رحيم. وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من سار في دربه بإحسان إلى يوم الدين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.